هل الفريلانسنج ينفع اعيش بيه واكون بيه اسره ويبقى ليا دخل ثابت؟ بصوا يا جماعه، في الفيديو دوت انا هتكلم معاكم عادي، مش هعمل سكريبت بالظبط، بس يا ريت تقولوا لي في الكومنتات هل الطريقه دي كويسه ولا ارجع للقديمه. المهم في الفيديو ده هتكلم عن الفريلانسنج وازاي تعمل منه دخل ثابت، وهل ينفع تكون بيه اسره من ناحيتين. اول واحده، ايه هي المشاكل اللي هتواجهك؟ تاني حاجه هي ايه الحلول اللي تعرف تعملها بحيث انك انت تعرف تحقق ده. والحلول بتاعتك هتبقى 4 حاجات، لو عملتهم الدنيا هتظبط معاك جدا. هحاول اديك في الفيديو دوت تفاصيل كتير، بس هحاول برضو اخليه فيديو قصير بحيث انك انت ما تملش بسرعه. اولا المشاكل. اول حاجه في المشاكل هي ان الفريلانسنج مش معروف قوي في مصر ومش منتشر لدرجه ان الجيل الكبير بتاعنا مقتنع بيه اصلا. ففكره انك انت تبني اسره وتكون بيت بتبقى صعبه شويه، لان انت اهلك واهلها اصلا مش مقتنعين بشغلك. ما ينفعش. يعني انا مثلا بالنسبه لي، انا بقالي سنتين في المجال، سنه ونص منهم اهلي مش مقتنعين ان انا شغال ومجرد قاعد في البيت عاطل عن الشغل وبلعب على الكمبيوتر. تاني مشكله هي التامين. مشكله الفريلانسنج ان انت مش شغال مع حد، فبالتالي ولا ليك تامين ولا معاش، ولو لا قدر الله حصل لك اي حاجه في اي وقت مالكش حد غير ربنا طبعا. وده ليه 3 حلول. اول حل فيهم ان انت تدخل تامين تبع النقابه تبع الكليه اللي انت بتخرج منها. انت لو دكتور مثلا او تجاره او غيره ممكن تدخل تبع النقابه بتاعتك. تاني حل ودوت الصراحه انا برضو لازم تشوف حكم الدين فيه، بس انت ممكن تدخل تبع شركات التامين وتشوف ايه المواضيع بتاعتك انت ازاي تقدر تامن على نفسك. تالت حاجه ودي اللي انا بفضلها الصراحه، ان انت اي مبلغ روتيني تطلعه تبع شركات التامين او تبع النقابه او غيره طلعه صدقه. بجد يعني انت هتلاقي نفسك مين هيامن عليك اكتر من ربنا. وكل مره الشيطان يوسوس لك في الموضوع دوت، واللي هو ازاي بتطلع فلوسك في الصدقات وكده، طب ومين هيامن عليك، ويبدا يخش عليك من الناحيه دي، تفتكر ما نقص ماله من الصدقه. بجد انا في ايام كتيره جدا ما كنتش عارف انا المفروض اعمل ايه، والدنيا وقفت معايا، بس سبحان الله شغلي بيروح من هنا بيجي 2 و3 و4 بداله كمان. كل ده بسبب الصدقه يا جماعه. تالت مشكله واخر واحده فيهم، وانا متاكد ان دي اكبر واحده بتخلي الناس تقلق من موضوع الفريلانسنج، وهي ان دخلك مش ثابت. دخلك دايما متغير، ممكن يوم ويوم لا، شهر شهر لا. والمشكله ان ده ما ينفعش يفتح بيت. وهو دوت موضوع فيديو النهارده، ازاي اثبت دخلي من الفريلانسنج ب4 خطوات بس. وبثبت ديت يعني مش قصدي ان انا اخلي دخلي ثابت ما زيدش عنه او حاجه، لا بالعكس، انا قصدي ان انا ما اقلش عن الرقم اللي انا ناوي عليه. رقم معين لازم يكون داخل لي كل شهر، وده طبعا بتوفيق من ربنا، احنا علينا السعي بس. اول حل هو ان انت لما تيجي تقدم على شغل وربنا كرمك الحمد لله واتقبلت، افتكر ان انت الدنيا ما وقفتش هنا. حتى لو فلوس الشغل مكفياك لازم تقدم وتدور على شغل تاني وتالت ورابع لغايه ما يبقى معاك 4 عملاء. وانا هقول لك ليه 4 عملاء. ولو عايز تعرف ازاي تختار شغل بحيث ان نسبه قبولك تبقى كبيره جدا، اتفرج على الفيديو دوت والفيديو دوت. المهم ليه 4 عملاء؟ احنا هنقسمهم ل3 حاجات. اول واحد دوت هو اللي بيجيب لك مصاريفك اليوميه وبتاعت الشهر عامه، لو انت مكون اسره هو اللي هيجيب لك مصاريفك. تاني واحد دوت هو الاحتياطي بتاعك، بحيث ان انت لو لا قدر الله اي حاجه حصلت مع العميل الاول دوت يبقى في واحد تاني شغال معاك. ده تقريبا يا ريت يبقى زي دوت، بحيث ان انت مستواك في اي وقت من الاوقات ما يقلش. الاثنين التانيين دول احنا بنعملهم لمجرد التحويش، وبرده من باب الاحتياط. يعني انت مثلا لو لا قدر الله ساعات بتحصل كتير قوي في الموضوع دوت، ان بيبقى في عاملين مره واحده دلوقتي. خد بالك ان معظم مشاكل الفريلانسنج كانت بتبقى في حاجه واحده. كان بيجي له عقد من شركه مثلا، او اي فريلانسر كان بيجي له شغل مثلا من عميل عالي او كويس جدا، كان فلوسه بتبقى مكفياه وبالزياده وكده، بس كانت مشكلته ان هو بيبقى مش عايز يدور على شغل تاني، لان الشغل الاولاني دوت واخد معظم وقته وكده، وبيقول لك مصاريفي متكفيه. فالحمد لله، هو الحمد لله وكل حاجه، بس برضه ما تضمنش الدنيا هتمشي ازاي. فالفكره ان انت دايما لازم تبقى بتدور على شغل لغايه ما توصل ل4 عملاء، وفي الاخر خالص وقف شويه. دي كده اول حل، ويعتبر اول خطوه في طريقه انك تتحقق انك انت يبقى معاك دخل ثابت. تاني خطوه هي صحابك والدايره اللي حواليك، لازم يبقى فيها حد من مجالك، ولازم يبقى برضه شغال كفريلانسر. ولو مفيش حد من دايره من قريبه منك لازم توسع دايرتك لغايه اما تلاقي حد 2 3 كمان. كل ما الدايره تبقى اوسع هيبقى احسن. ليه انا بقول لك الموضوع دوت؟ لان انا مثلا عندي اخويا فضل، احنا الاثنين شغالين في نفس المجال. انا مثلا لقيت الحمد لله معايا عميل واثنين وثلاثه واربعه، اخويا ماشي بنفس الطريقه بقى معاه عميل 2 و3 و4. انا في يوم من الايام لا قدر الله في عميل منهم مشى، فبالتالي انا دلوقتي المفروض ما استناش لغايه ما يوصلوا لواحد، لا ما اسيبهمش يبقوا 3، لازم دايما برضه ادور على الرابع. المهم لو هو فضل موجود معايا 4 عملاء ولقى شغل زياده جاي له، فبالتالي بيبعتوا لي، وهكذا. لو انا معايا شغل زياده وفضل شغله قل شويه وكده فانا ببعته له. الفكره ان ايه، لو انا معايا شغل زياده وفضل معايا شغل زياده، فبالتالي نضطر نرفض العميل. دلوقتي معانا واحد صاحبنا كمان، فبالتالي ايه، لو انا جالي شغل زياده ببعته له، وفضل جالي شغل زياده ببعته له، وهكذا. لو هو جاله شغل زياده وانا الدنيا واقفه معايا بيبعتها لي. كل ما تكبر الدايره بتاعتك، فبالتالي هتخلي ان انت احتماليه ان انت ما يبقاش معاك اي عميل تقريبا معدومه، لان في اي لحظه بيبقى معاك كذا عميل وفي نفس الوقت مبعوت لك من صحابك كذا عميل. افتكر ان الدايره بتاعتك كل ما توسع يبقى احسن. المهم تالت حاجه هي، وانا حاجه ما كنتش متخيل خالص انها هتفرق معايا، اعمل محتوى. ده لاي مجال، مش مجال الفيديو اديتنج بس. يعني انت مثلا لو شغال في الويب ديفلوبمنت مثلا، او مجال العقارات، حتى لو مجال العقارات ملوش علاقه بالفريلانسنج مثلا، اي مجال في مصر او في اي حته كل ما تعمل محتوى هيجي لك شغل اكتر. في مجال الفريلانسنج بالنسبه للفيديو اديتنج مثلا، ده بيفرق معايا جدا في كل العملاء بتوعي بيبقوا عايزين هدف واحد، وهو ايه، ان هم يكبروا السوشيال ميديا بتاعتهم. وبالتالي
ان انت عملت دوت مع السوشيال ميديا بتاعتك انت، فده اكبر اثبات ان انت تعرف تخلص الشغل بتاعهم. انا جالي عميل مثلا خلصت معاه انترفيو كده، الحاجه الوحيده اللي حسيت اللي هي فعلا قوه موقفي وانا بتكلم معاه ان هو شاف الاكونت بتاعي لا عندي 17900 واحد على تيك توك، فبالتالي الحته دي قوه موقفي شويه وانا بتكلم معاه في حته اللي انا هعرف اعمل لك اللي انا كنت بعمله مع نفسي دوت. ده زائد ما تنساش برضو ان هو فعلا هيجيب لك شغل. يعني انا مثلا شغال كفيديو اديتنج، جالي كميه ناس كتير قوي عايزين نعمل لهم فيديوهات، وانا ما كنتش اعرف مثلا انا ما كنتش اعرف ان الموضوع اصلا ممكن يجي شغل عن طريق ده. كنت متوقع مثلا ان كل الشغل هيجي لي عن طريق ابورك، حتى لو حد شافني او حاجه هيخش عن طريق ابورك. فجرب الموضوع دوت وهتلاقي كمان الحمد لله باب جديد للرزق فتح لك. ما تبقاش دايما متوقع ان الشغل لازم يبقى من مصدر واحد بس، لازم يبقى عندك كذا مصدر، موقع ابورك، فريلانسر، السوشيال ميديا بتاعتك، نوع. اخر واحده وانا عارف ان هي هتبقى تقيله شويه بس هي بتلعب على المدى الطويل وهتفرق معاك جدا، وهي ان انت تتعلم لغه. سواء ولازم بص هو لازم انجليزي، تمام؟ احنا بنتكلم عن انجليزي لازم. لو انت مش بتتعلم انجليزي ما تحسش ان القطر فاتك بقى وبتاع، ده الناس بتتعلم لغه ثانيه وثالثه. لا، كميه الناس اللي لسه الانجليزي مش اقوى حاجه عندها كتير. فكره ان انت تتعلم لغه ثانيه دي هتفرق معاك جدا في فرق العمله. انتوا مش متخيلين يا جماعه فرق العمله لما بتتعامل مع عميل مصري بيتكلم معاك بالجنيه، وفرق عميل اجنبي بيتكلم معاك بالدولار او باليورو او بالدولار الاسترالي. هو اقل من الدولار بشويه تقريبا، بس فرق رهيب بينه وبين الجنيه المصري برضه. الفرق دوت حرفيا ممكن ينقلك مش مستوى مادي، لا ممكن ينقلك مستويات تانية خالص. ففي كلمه في واحد قالها لي عجبتني قوي، كان بيقول ان كان في كورس قدامه بس كانت مشكلته اللي هو لمده 4 سنين، وهو حاسس ان هو كان عنده 30 سنه وبيقول ان 4 سنين هيبقى عندي 34 سنه. فالرد كان عاجبني قوي في الحته دي، كان بيقول لك انت قدامك حلين، توصل 34 سنه وانت واخد الكورس، ولا 34 سنه وانت مش واخده. ما هم الاربع سنين كده كده هيعدوا، الاربع سنين تستغلهم احسن بكتير قوي تكون متعلم لغه واخد كورس وماشي الدنيا كويسه في مجالك، ولا كده كده هيعدوا وانت مش واخد الحاجات دي. كده الفيديو يكون خلاص. واستنى اتمنى يكون افدتكم في الفيديو دوت، وقولوا لي هل الطريقه اللي انا كنت بتكلم دي كويسه ولا لا، عشان انا مش عارف هل انا اكون مرتجل شويه في الكلام دي افضل حل ولا انا ارجع للطريقه القديمه. اتمنى تعملوا لي لايك وسبسكرايب، واتمنى انتوا تدعموا الفيديو دوت بان انتوا تبعتوا لاصحابكم اللي المفروض يبقوا فريلانسرز برضو، لان دي الخطوه الثانيه ما تنسوش. لان الفيديو دوت الفريلانسر اللي شغاله معايا اسماء عوض وانا تعبنا فيه جدا. فاشوفكم على خير وسلام.